احنا بوالدينا رقدوا شوية واحد الوقت، ضربنا ربي بقرن و32 سنة وحنا عبيد في بلادنا، esclaves في بلادنا، ما نهزوش رواسنا. بالك الجيل هذا ما يعرفش، الجيل الجديد هذا، اما اللي تحت 60 سنة فوق 60 سنة يعرف واش كان في بلادك. ما تقدرش تهضر، ما تحلش فمك، ما تقدرش تخزر فيه. جعل الله للكافرين علينا سبيلا. لاش؟ خاطر ماناش مؤمنين. وربي قال ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الأستاذ سعيد، وحنا لازم نهضروا بانفعال. هذا تاريخ بلادنا، هذا تاريخ جدودنا، هذا تاريخ أمهاتنا آبائنا، حرماتنا اعتدي عليها. أنا مانيش كما قال سي مولود قاسم أني نشرح في ضيف داعة باش تكون العاطفة نتاعي ميتة. هذا فرنسا علاه سماتو روفيغو هنايا مجرم، قتل قبيلة كاملة العوفية في الحراش في الليل، خاطر ماهمش رجال هادو، ما عندهمش القيم.